بعد من اي بلاصة كتلاحظ انها كتأذي الشعور ديالك، كتأذي الاحاسيس ديالك. ما عندك ما دير بداك الانسان اللي كيهضر بزاف في الناس، كيهضر فيهم بالخايب. بعد من داك الانسان اللي بخيل، اللي كيبغي غير راسو. بعد من داك الانسان اللي متهور، اللي ما كيفكرش شنو جاي. ما عندك ما دير بداك الانسان اللي خبيت في الكلام ديالو، اللي خبيت في الافعال ديالو. بعد من اي بلاصة، من اي مكان ما كتلاحظش انه كيقدر القيمة ديالك، كيقدر النفسية ديالك. وبعد من الانسان اللي كذاب بزاف. فاللهم ابعد عنا كل ما فيه مضرة لنا ومضره لغيرنا.